وكما علمت بأنهم يعني أناس مسالمين، ناس نازحين من جباليا، يعني الذين شردوا وجاءوا إلى هذا البيت طالبين الأمن من الله سبحانه وتعالى، وكانوا يعني أناس يعني ليس لهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، تعرضوا لهذا القصف الجبان مما أدى إلى تقطيعهم وإلى قتلهم وإلى تناثر أشلائهم وسيل دمائهم في هذا المكان الذي تقفون وتشرف وجودكم فيه. ليس هناك مكان آمن. في كل لحظة في كل حين يتعرض المواطنون للقصف، براميل متفجرة تنزل على بيوتهم، على أسواقهم، على محلاتهم، في شوارعهم، في المدارس، مراكز الإيواء. ليس هناك مكان آمن. أين يذهب هذا الشعب؟ أين يذهب؟ أين يذهب؟ نريد إجابة لهذا السؤال. أين يذهب هذا الشعب؟ الشعب المشرد، الشعب المنكوب، الشعب النازح. ليس هناك بيت سالم، ليس هناك مكان آمن. أريد أن أقول لهذا العالم الحر الذي يدعي حرية الإنسان ويدعي يعني العيش بسلام في كل مكان، نقول له: ما الذي أسكتكم عام وشهر؟ ما الذي أسكتكم؟ شعب بأكمله يتعرض للإبادة، يتعرض للقتل، يتعرض للتقطيع، يتعرض لكل شيء. الحياة هنا ليس هناك حياة أبدا. الحياة هنا يعني جحيم. ليس هناك، ناهيك عني، يعني ليس هناك مستشفيات تأوي الجرحى، ليس هناك مقابر تأوي الشهداء، ليس هناك أناس يستطيعوا أن يقفوا على أقدامهم حتى ينتشلوا الشهداء من تحت الركام ويدفنوهم. ليس هناك حياة، ليس هناك. ماذا تنتظر أيها العالم؟ العالم الحر، مؤسساته، قياداته، حكوماته، شعوبه، ماذا تنتظر بعد فوات الأوان؟ غزة تباد، غزة تباد. اللحمة يعني بعد وين شارع 5 قبل شارع 5. جاي يجيب من هيك واكل هناك صاروخين مع بعض، لانه في خزقين غاد، فاجى تجيب ضلوا هيك خاول هان، ما حد وصل هان. بعد ما وصل هان في اثنين شباب كانوا قاعدين هان، اجين وصلوا قلب الجب، ما وصلوا الجب ضربوهم معاه. وصلنا الجب، لقينا الشباب اللي في قلب الجب مقطعين، والشباب الاثنين اللي جايين برضه ينوزوهم برضه يعني فلوسهم ماكلين.